سبحان الله. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هو يجيبني. أنا ما شاء الله أنا جئت من تونس، وما كتعلمون يعني تونس بلد بعيد، والله سبحانه وتعالى خرجنا في سبيله، خرجنا حتى نتعلم من الباكستانيين كيف إقامة الأعمال، وكيف إقامة الدعوة، كذلك نحن نتفكر في إقامتها في بلداننا. نحن أتينا ليس نعلم الباكستانيين بل نتعلم من الباكستين، يعني الجهد الصحيح، لأنه يعني الهدايات التي تعلمناها أغلبها من باكستان، والتربية كانت في باكستان. هكذا القدماء دائما بعد نظام الدين وبعد يعني باكستان لا دورها كبير يعني في الدعوة. لذلك نحن أتينا إلى باكستان حتى نتعلم الدعوة، وكذلك نتعلم من تضحيات الباكستانيين واستعدادهم دائما لنصرة الدين ولإقامة الدين. من أجل ذلك نحن أتينا نتفكر في استغلال المناسبات الموجودة، هذا الاجتماع الكبير في نظام الدين، وكذلك هنالك يعني في